Два субъекта точками на радаре. Он и она, патроны к бою, души, фары. Пара грифов секретно без званий, регалий. Все реалии, лишь вымысел глубь биографии. Два профиля профи и страсть как порох в гильзе. Бравада чувств под прицелом снайперской линзы. Плевать на принципы, запреты оппонентов. Одна любовь, одна игра, две легенды. День и ночь, две роли против всех и двое. Связи профи, он до конца за ней. Стирая след истории, скрываясь от погони. Правильным паролем на двоих зеленый свет. عم بستنى. أنا مالي فهمان عن شو عم تحكي، بس اشرحي لي أكثر إذا بتريدي. انتوا اشتغلتوا سوا، عطول كنت تشارك بأعماله. آخر مرة حكيت معه الأسبوع الماضي، بس ما قدرنا نعرف وين مكانه. الجواب عندك، احكي. لك أنو جواب ومين هاد ما بعرفه صدقيني. على فكرة خياراتك محدودة، إما بتحكي لي بهدوء عن لانس وبتروح مع الشرطة، أو بتطلع من الموضوع بمساعدة المحامي تبعك. حدا يتصل بالشرطة إذا بتريدوا. اتصلنا وصاروا على الطريق. والإسعاف يجوا. الشرطة ليكن على الطريق. جاي عبالك تروح معهم صح؟ إصابتك بالشريان الوركي وكتير عم تنزف. إذا ما حكيت وبسرعة بجوز. أنا بحاجة دكتور. واضح بدك دكتور، وصدقني ما عندي أي نية ولا بيهمني إنك تموت على إيدي اليوم. رح أطلب لك الإسعاف، بس بالأول وقبل كل شيء بدي خدمة صغيرة أو بتركك تموت. وين مكان عمر خليفة؟ ما بعرف وينه. هيك رح تموت. صدقني ما بعرف. طيب واضح إنه ما في شبكة، ما عم يلقط الخط. رح دور على موبايل تاني يكون شغال. بجوز اتأخر، أنت وحظك. استنى شوي، وقف، رح أقول لك وينه. في خيار ثالث، إنك رح تلاقي حالك بطبون سيارتي ورح تختفي، ولا حدا بالدنيا رح يقدر يحزر وينك. حكي واضح؟ جاوبني. هامبورغ. هو بهامبورغ، رح خبرك كل شيء. روقي بس. خليفة بألمانيا، بهامبورغ. استأجر قصر باسم واحد تاني وهو بضل قاعد فيه طول الوقت. أنا بعرف العنوان. ساعدني لو سمحت، ساعدني ببوس إيدك فوراً. لحظة يا صديقي، بالأول خليني أعمل لحالي شوية دعاية، لأنه إذا ما عملت لحالك دعاية ما حدا بيعمل لك إياها. المهم، الانتربول والاف بي آي استنفروا ليلاقوني، بس بتعرف ليش؟ هذا لأنه مخي عم يشتغل كتير منيح، ولأني قدرت لاقي ارتباط بين هجمات الإرهاب العالمي والأزمات العالمية والنتائج المفاجئة من بعدها بالأسواق التجارية. دليل هذا الكلام اعتبره بقمة السرية. مو مهم انك تحاول تفهمه، المهم انه توثق فيني وتحاول تقرا ما بين السطور. اعتبرني وسيط رحمة بقلك شو لازم تشتري وشو لازم تبيع، اوكي؟ وانت وشطارتك يا صديقي بتحقيق الارباح، لا تتوقع اني فوت على شغلة وما يكونوا كل الاطراف كسبانين. الكل حلفاء، الكل اصدقاء وبيطبخوا بنفس المطبخ، وهذا حق للكل. حقك تلعب وتربح، جرب. ليش انا واثق؟ لأنه هذا الشخص بيخلق فوضى بإيقاع مضبوط على الساعات السويسرية. الإرهاب عنده فن، لهيك لا تتردد وثق فيني أرجوك. أول ما تجهز مصرياتك خبرني مشان نلتقي على اليخت، وما رح تكون إلا مبسوط يا صديقي. باي.
أنا مبدع حقيقي. صباح الخير. صباح الخير صباح أستاذ. الخير، مرحبا. أهلين. صباح الخير. هذا المؤتمر كتير فاجأني، وصدقني ما فيني أعتذر عنه نهائياً. رح غيب 3 أيام مشان زيادة الكفاءة بهامبورغ. رح أعوض غيابي بتدريس المعلوماتية للصفوف العليا بعد أسبوع. عملت لهم المذاكرة قبل بوقت، الأمور تمام. من الأول اتفقنا صح؟ المرة الأولى ما خذلتك، صح؟ ألو، مساء الخير. لو سمحت بدي تذكرة على هامبورغ لبكرة. الرامون مونس. بالوقت الحالي متواجد بموسكو. ايه أكيد، لبكرة أكيد.
الوضع هادي وتحت السيطرة. ليش هيك بس؟ إن شاء الله ما أخسر الاثنين. في تطابق واحد. شايفة؟ أنا ما فيني أحكي هلأ. أنت شايفة؟ لمين؟ يلي واقفة قدامك. إيه. تعديل بسيط شوي، هاي صارت شريكتك. شو؟ انتبه لساعتك. البس نظاراتك لشوف. لا تكسريون، النظارات بهالوقت أسطورة. شو عم بصير؟ وهلأ اسمعوني انتوا اثنين، ما في وقت للتفاصيل، خلونا بالمهم. انتوا اثنين عملاء سريين، انتوا معنا. مهماتكم كانوا مختلفين، كنتوا عم تعملوا مهمتين ما لهم علاقة ببعضهم نهائياً. كيف العمليتين صاروا سوا الحقيقة ما بعرف، ولا حدا بيعرف، وهذا المطلوب هلأ، تعرفوا كيف صار هيك. المهم من هاللحظة رح تشتغلوا سوا لآخر العملية. أكيد لا. هذا أمر آنا. شو هالتغيير هاد؟
على الأقل ماكسيم وأنا لسه عايشين. أيوة شو يعني؟ لانس هو مهمتي. مهمتي عمر خليفة. أنت جد عم تحكي؟ بس هو مو موجود هون، ولا حتى جاية لأنه عمل تفجير بألمانيا. هاد غير إنه مو عدو. شو رأيك بفرد مرة كمان تحددي لي شو هي مهمتي الجاية؟ لئيم أنت. إذا علقم مثلك ما في أكيد. بعتذر لأنه ما لقيت مناسبة تشوفني لطيفة معك. بقدر كون لطيفة على فكرة، بس شو الفائدة يا ترى؟ شو بتفيدني اللطافة بشغلي؟ لهيك حل عني هلأ. إيه؟ بدك تلزق فيني، ما بتخلص مني ومن مشاكلي. ما بدي ألزق بحدا إذا لئيم. غريب هالهدوء ها؟ إيه كتير. غرفة صاحبة البيت بالطابق الثاني على يمين الدرج. أنا طالعة قبلك، وإذا تأخرت بتغطي علي تركني أشتغل شغلي ممكن؟ حاسه عمر خليفة. شلون مشغلينك معنا أنت؟ هذا فخ، خلينا نهرب. نحن وين صرنا؟ راسي واجعني كتير. نحن بجوز نختنق، لازمنا أكسجين، هذا تسمم. هدول كأنه شكلهم عم يطالعونا من هامبورغ. شو عرفك انتي؟ شغل مخك شوي، حس بالطريق قديش في مطبات. بهامبورغ ما في هيك شي. وهلأ عم نلف بالسيارة. لو فقت قبل كنت عرفت لوين رايحين. أكيد بيكون شغال الجي بي اس ليكو بجيبتي. ايه وشو يعني؟ يعني عم بيدوروا علينا ورح يلاقونا. أكيد رح يلاقونا، بس مو شرط عايشين. كأنه وقفنا. ماكسيم شو عم يصير؟ شكلهم عم بيسلمونا من ايد لايد. كتير بيشبه اسلوب خليفة. هدول اكيد جماعة لانس الكلاب. هذا شغله نصب اقتصادي، مو جوه هيك حركات. لانس بيقدر يعمل شو ما بدك، سارق مصاري الدنيا. بس مو منطقي يقتلونا بهالطريقة. هدول الناس بيقتلوا وين ما بدهم، مثل ما عم قلك. لحظة، هلأ بدك تشرح لي شو عم يصير.
ليش اختفوا؟ ما عاد شفتن، ليش وقفوا الأجهزة كلها؟ لك شو اللي عم يصير؟ ما في حدا فيكن يفهمني ليش هيك عم يصير هلأ؟ أنا رح أكون ناطر لحتى تخبروني شو يلي صار. مفهوم؟ هذا مو لانس. ممكن تهدى شوي؟ غير أسلوب. صعب تعترف بغلطك لأنك عنيد، والأصعب تعترف إنه المرة معها حق. أنا بعرفه، بعرف هذا المكان. ما فهمت عليك. شو في هنيك؟ أنا وياكي بضيافة عمر خليفة. اتصلوا بجماعة ألمانيا وعرفوا مين صاحب القصر ومين اشتراه وإمتى ومن أي شركة. بأقصى سرعة بتعطوني معلومات، فهمت؟ ولا أرجع عدلك؟ وإذا في أي مصادفات غريبة خبروني، ما بدي أي تأجيل. دور عليهم 2، ما فيهم يختفوا هيك بدون أثر. خلصنا، اشتغل شغلك. بتضحكوا كتير انتوا الاثنين. بالله عن جد مفكرين حالكم أبطال؟ على فكرة كنت عم تابعكم بالقصر وكان فعلا قتالكم مدروس كتير وموزون وحلو. فاجأتوني شلون موزعين الحركات وتقاسمتوا المعركة سوا. روس؟ واو روس، مبلا من الأول كنت حسيت. بتصدقوا من يومين صار معي مشاكل مع جماعتي بموسكو، وقتها أخذوني الشرطة وأنا ما كان إلي علاقة بالموضوع، حتى خسرت رجال ومصاري. مين هاد؟ هاد عمر خليفة. صح، أنا عمر خليفة بشحمي ولحمي. مو مصدقين لأنه سمعتوا إنه أنا عندي عيون بتخوف ووجه بخوف وحتى صوت بخوف. على عمياني بتخافوا. أسهل شيء الواحد يكون بخوف بعالمكن، وأنا حبيت هذا الدور كتير ولعبته صح لأني حبيته. الناس عم بتدور علي ب3/4 العالم وأنا مسترخي بهامبورغ. سيداتي سادتي اسمحوا لي أعزمكن على مشوار لطيف. شو الأخبار؟ تقدر تحكي؟ إيه بقدر. ممتاز، استنى. مرحبا، مساء الخير. مو شكله خير بنوب. إلا ما دريت يعني؟ طبعا لأنه تغيير العملاء شغلة مو عادية وانت بتعرف. بدي اسمع شو عندك لأني بعد نص ساعة تماما لازم خبر رئيسي عن الموضوع. احكي لي وبالتفصيل.
مهمتين ما لهم علاقة ببعضهم لفريقين والاثنين من عندي. المهمات مختلفة بس للأسف تقاطعوا بما يخص عمر خليفة زعيم الإرهاب والنصاب الاقتصادي والعالمي المعروف لانس. التقوا بنقطة واحدة، عملائنا ما بيعرفوا عن وجود بعض. كان كل واحد عم يشتغل مهمة مختلفة واتصالهم كان فقط معي أنا، والاثنين بيوثقوا فيني. وانت شو عملت؟ وحدتهم في فرقة واحدة مع بعضهم. هالشيء له تأثير سلبي؟ وارد يكون سلبي. هو شاب مؤدب ومثقف من عائلة مثقفة، أبوه بروفيسور علمي، والشاب مل من حياته العلمية وقرر إنه ما بده يعيش مثل كل الناس. هي بنت من الميتم، وبالنسبة إلى هذا الشغل لحتى تلاقي معنى للحياة. أنا مستعدة لاستغلال فرصتها بكل قوتها، ما رح تسلم فرصتها لحدا تاني نهائياً. بصراحة هدول الاثنين مو بحاجة لشريك لأنهم متعودين ومدربين على أساس فردي، وهالوضع انفرض على الكل. برأيي يشتغلوا سوا أحسن ما يقتلوا بعضهم. شلون أمورهم هلأ تمام؟ المفروض لازم يكون كل شي تمام.